اهلا وسهلا يا جماعه، ان شاء الله تكونوا بالف خير. مرحبا بكم في الاسبوع الاخير نتاع challenge 21 يوم. ديما نذكر، challenge 21 يوم هو plus de détails على l'opportunité، وتقدروا تشاركوا في القرعة اللي ان شاء الله مازالها كان 5 ايام باش تربحوا cadeau en lien avec l'opportunité. donc للي ما يعرفنيش، انا يسر، business owner و mentor في عالم ال digital. alors اليوم قررت ما نخرجش وحدي، قلت خلي اخر اسبوع من ال challenge تتعرفوا اكثر على ال communauté اللي قاعدة تخدم في هال business هذايا. donc استدعيت les partenaires معايا اللي يخدموا معايا، و merci beaucoup على vous avez accepté l'invitation. البنات، فرحانة برشا اللي انا معاكم اليوم. donc ان شاء الله باش نعطي الكلمة لكل وحده من ال partenaires نتاعي باش تحكي على ال parcours نتاعها، باش نوريكم اللي كونه on est de profils différents، mais ال business هو اللي لقينا فيه الحل باش نحققوا les objectifs نتاعنا. donc اهلا بيك ماهي، اهلا بيك مريم. عسلامة يسرا. عسلامة. donc يعيشك مريم. نبداو بيك ماهي، ماذا بينا كان نتعرفوا عليك اكثر، تحكي لنا على parcours ك، كيفاش لقيت ال business، شنو لقيت مثلا صعوبات ولا avantages. الكلمة ليك. يعطيك الصحة يسرا. ساعة أول حاجة نحب نقول لك ميرسي على ال challenge اللي عملته. كل يوم نشوف فيه، ما شاء الله عليك، معناتها les informations اللي partagيتهم sont vraiment très pertinentes معناها. يعطيك الصحة. donc نقدم نعرف بروحي. donc أنا ماهي، business owner و mentor، حتى انا mentor في عالم ال digital. donc انا شكون؟ donc عندي توا 5 سنين من اللي جيت لكندا. ال parcours نتاعي à la base l'académique c'est la biologie. donc في تونس معناتها خديت باك، معناتها عامله bac sciences، ومن بعديك عملت licence et master en sciences biologiques. جيت لكندا en 2020 في الكوفيد، donc ما لقيتش الحقيقة معناتها خدمة في domaine ي، نتصور كيما la plupart نتاع العباد. دخلت نخدم في domaine qui est différent من ال domaine نتاعي اللي هو l'administration. و donc من الاول الحقيقة ما كانتش سهل عليا، étant donné اللي هو مش domaine ي، مش قرايتي. j'étais dans l'obligation، mais الحمد لله معناها ça a bien été. الحقيقة من الاول ça va، donc mode découverte نتصور كيما تعرفوا كل، mais بعديك معناتها je trouvais que فما حاجة ناقصه. en fait الوقت يسري يتعدى فيسع هوني، surtout في الشتاء. معناتها نتصور كلكم كيف كيف، معناها الوقت ياسر رزين، الدنيا باردة، حتى باش تعمل activité ما تلقاش كيفاش وكل شيء. donc الحقيقة معناتها بديت نخمم، خاطر نروح من الخدمة ل4، الدنيا déjà ظلمه وكل، وقتي déjà الكل ماشي في الخدمة ومانيش لاقيه وقت باش نعمل حتى شيء. بديت الحكاية تدرس في مخي هكا، نحب نعمل حاجة معناتها à mon propre compte وكل شيء. ما بديت نفركس، mais ما بديتش معناتها sérieusement. من بعد جاتني بنتي، donc عندي بنيه توا عمرها عامين ونص. يعيشك. من وقت اللي جات déjà c'est bon، وقتها معناتها j'ai levé le drapeau كيما نقولوا، على خاطر déjà معناتها مع bébé تروح من الخدمة تاعب، طيب ما عادش تلقى الوقت لها هي، ما عادش تلقى الوقت لروحك. Donc قلت هي توا معناتها il faut que tu prends les choses sérieusement وتبدا معناتها تلوج على حاجة اللي تخليك تكون libre اكثر في وقتك، ماكش dépendante من عبد اخر، وتلقى الوقت لصغيرك معناها، خاطر هذاك زاد le plus important، وهذاك qui va marquer les souvenirs معناتها par la suite، هذاك اللي باش يبقى après tout. معناها الخدمة معناها finalement oui c'est source de revenus وكل نعيشوا منها، mais les inconvénients اكثر من les avantages معناتها نتاع الخدمة من 8 لل4. كهو بديت لوج الحقيقة، معناها j'ai commencé à chercher partout. معناتها j'ai pris plus le volet من الأول dropshipping e-commerce، ça n'a pas marché. الحقيقة لقيته un peu difficile et compliqué، il y a beaucoup de contraintes. حبيت حاجة تكون déjà معناتها حاضرة، testée، approuvée كيما نقولوا. حتى لين حتى انا معناها نهار تفرجت في publicité وعجبني معناتها ال modèle de business هذايا و l'opportunité d'affaires. donc قلت bon، خليني ندخل نشوف شنو الحكايه، je découvre. et ben معناتها ياسر عجبتني l'opportunité، لقيتها déjà à l'échelle internationale، معناتها l'opportunité معناتها testée، approuvée كيما قلت، depuis plus que 10 ans العباد معناتها تخدم في ال business هذايا وما شاء الله عليهم واصلين. قلت bon، علاش لا؟ حتى انا زاد نحب ننجح كيما اللي نجحوا قبلي. donc je me suis lancée. الحقيقة ما ندمتش برشا. bien sûr من الاول j'ai peut-être هكا des problèmes، mais c'était plus l'organisation de temps نتاعي. ما كنت تعرف مع bébé عامين ونص. يعني j'ai essayé de معناتها de m'organiser في وقتي باش نعطي معناتها من وقتي لل business هذايا اللي عملته. الحقيقة c'était pas trop compliqué، j'ai réussi finalement à trouver la bonne recette باش d'ailleurs معناتها ال business ça prend pas beaucoup de temps de ma journée. معناتها c'est 2 heures، c'est بالنسبة لي انا en tout cas c'est suffisant. donc voilà، هذايا نتصور الصعوبة الوحيده. sinon les avantages نتاع ال business هذايا c'est معناتها ما يتعدوش على الصوابع كيما نقولوا، ما شاء الله. معناها كيما قلت ما يستحقش برشا وقت، déjà باش يخدم ساعتين في النهار c'est largement suffisant. انا كيما قلت لكم تدخل من الاول biologiste de formation، donc marketing digital ما عندي مع حتى شيء، معناها j'ai jamais eu affaire avec ça. la formation اللي يعطيها لنا ال business هذا tellement complète، ما شاء الله، معناتها فما tous les outils اللي حاجتك بيهم avec les détails، معناتها étape par étape كيفاش تعمل كل شيء. donc c'était pour moi la formation était top top top. et puis déjà le système il est معناتها مخدوم à 70%، le 30% معناتها c'est ta contribution عليك انت، معناتها انت كيفاش باش تخدم ال business نتاعك، mais il est déjà c'est un système automatisé حاضر بنسبة 70%. donc هذا الكل ما ينجم يكون كان avantage. و bien sûr la communauté، donc حتى كان انا ساعات معناتها ما عنديش الوقت، معناتها نسال les partenaires نتاعي، نقول لهم بربي فاتتني هكا l'information، est-ce que تنجموا؟ معناتها le monde était toujours là pour moi. الحقيقة la communauté elle est ما شاء الله عليهم، معناها الناس الكل يعاونوا من غير حتى مقابل، وهذاك déjà الحاجة اللي خلتنا نطلعوا. voilà، donc c'est sûr que من الاول كانوا عندي برشا مخاوف، معناها واحد باش يخرج من zone de confort، معناتها c'est pas facile، surtout un domaine qui peut-être différent من ال domaine نتاعك الاصلي. mais معناتها قلت اذا مش باش نعمل le pas معناتها باش نقعد في نفس les problèmes، حياتي باش تقعد ماهيش باش تتبدل، باش نقعد je galère. لازمني معناتها نقف روحي وناخذ le premier pas باش نجم نقدم، sinon je vais stagner. وخذيت le premier pas ومانيش نادمه، الحمد لله يا ربي. معناها تعرفت على الناس المحلاهم هذوما، وبالحق فرحانة برشا برشا، حتى على الصعيد الشخصي، développement personnel، mindset، كل شيء تبدل ما شاء الله. معناها c'est extraordinaire comme opportunité. صحيح، t'as tout couvert مهيت، بارك الله عليك. ونشوف زاد في ما شاء الله، exactement، يعني parcours ك inspirant، وان شاء الله يا ربي متاكدة اللي انت tu vas mentorer les gens اللي يلوجوا على الحكاية واللي profil هم كيفك، خاطر فما برشا امهات عندهم مثلا صغار في العمر نتاع بنتك ويلوجوا على حل. انت t'as réussi، pourquoi pas les autres؟ معناتها merci beaucoup مهي على ال partage. يعيشك. مريومه من تونس وشمس تونس. من شمس تونس، من روح تونس، surtout روح اخرى تونس. اه oui، صحيح. مريومه، كان تحكي لنا زاد انت على parcours ك، نعرف توا en mode vacances وحنا جبدناك معانا. لو كان تحكي لنا انت على parcours ك، خاطر ça va inspirer les mamans اللي كيفك انت، وشنو هو ال business وشنو عطاك les avantages يعني. bon، نحب زاده نقول لك ميرسي اول حاجة على l'invitation هذيا، وميرسي زاده انت على les vidéos اللي ت partager فيهم، vraiment c'est très inspirant، و معناتها معناها يقن معناها نحسهم اللي برشا عباد يسالوا في رواحهم، donc يتفرجوا في الفيديو نتاعك automatiquement يرتاحوا، يلقاو des réponses، ومعناتها c'est tellement clair. معناها يعطيك الصحة على الخدمة اللي تعمل فيها. donc c'est أنا مريم، أم لثلاثة صغار، جيت لكندا عندي 4 سنين. كيما الناس الكل، كيما قالت ماهي، جيت في بالي باش نلقى خدمة في نفس ال niveau اللي أنا كنت فيه في تونس. أنا عاملة déjà في تونس، عاملة finance، عندي maîtrise finance وعندي master management touristique. في بالي باش نوصل لكندا باش معناها نلقى le même niveau الكل. eh ben c'était pas le cas. لوجت، قعدت صبيت في برشا بلايص، معناتها حتى كي لقيت خدمة c'est pas la même chose، c'est pas le même لا niveau لا حتى شيء. و en plus زاد حتى le salaire، معناتها تلقى روحك تخدم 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 باش salaire باش juste معناتها نجم je couvre juste les factures نتاعي ولا vraiment le minimum، c'est ça le minimum. donc يظهر لي قصة الانترنت. تسمع فيها ما هي مريومة؟ On a perdu. Non. آه. ok، peut-être ال connexion. Bon, c'est ça, هذه ال connexion من تونس déjà، يعطيها الصحة en mode vacances وحنا خطفناها. ومريومة عندها un très bon profil كما قالت هي، une maman à trois enfants و elle a réussi انها تدخل ال business نتاعها في l'agenda نتاعها. C'était un vrai challenge و elle a انا réussi. Déjà avec un bébé و j'arrivais à peine، قلت يا ربي كيفاش l'organisation نتاعي باش تخلي هي معناها avec trois enfants. Exactement. C'est pas évident, mais c'est très inspirant. ما شاء الله عليها مريم. ما شاء الله عليها، exactement. وانت زاد ما هي توا je profite de l'occasion, le temps اللي مريم تجينا، على ال communauté. معناتها بالحق انا نقول اللي كونه ال business هذايا ماهوش un travail individuel، خاطر الانسان اللي باش يعمل un travail individuel، الصعوبات اللي تحكي عليها ما هي tu peux pas les partager avec les autres، باش تلقى روحك dans ton coin محصوره، تولي وقتها ال négativité تكبر لك. Alors كي تخدم en mode équipe، عندنا partage d'expérience، عندنا support، ناس تعديت déjà بك الصعوبات هذيك، حتى كي تقول لك هاو اللي مشي، هاو اللي ما مشاش، وذاك اللي سرع. علاش احنا نشوفوا الناس اللي كونوا تبدا ال business نتاعها توا تبدا بال expérience اللي احنا وصلنا لها، معناتها نسهلوا المأمورية للناس الكل. وحاجة bien sûr تجاوب على les avantages الكل: الناس مثلا ما عندهاش وقت، الناس خايفة financièrement، ناس تحب تتلانسا في ال business مش في l'employé، معناتها ça répond à tous les besoins، juste الانسان ما يخافش. انا حبيت ننفيتي les partenaires نتاعنا، les profils نتاعهم inspirants كيما ماهي ومريم، malheureusement ال connexion ما مشاتش، باش نوري اللي كونوا الناس راهو شو خرجوا من ال zone de confort نتاعهم. الكلنا كان عندنا مخاوف، الكلنا كان عندنا شكوك، ولكن كي تعدينا l'étude de projet وشفنا اللي حاجة tangible وشفنا اللي حاجة كلير وقانونيه et cetera، هي الحاجة اللي خلتنا ناخذوا هال décision هذيا. و après tout كان تاخذ juste 3 ans من عمرك، خاطر ال business ما اقلش من 2 3 ans، اعطي 3 ans من عمرك، اخدم الخدمة هذيا وشوف اش تعطيك ال résultat par rapport لل statut employé. خسارة مريومه elle nous a quittés، donc ما نعرفش كان عندك اي اضافه ما هي قبل ما نوفيو ال live. هي مش إضافة، أما peut-être un appel à toutes les personnes اللي مازالوا يخمموا ولا peut-être اللي مازال عندهم شكوك ولا مخاوف. نحب juste نقول لهم اللي هي حاجة عادية برشا، وكما قلت أنت يسرا، رانا الكلنا تعدينا بها l'étape هذيا. ما نتصورش فما عبد ما خافش ولا ما شكش. اما l'étude de projet هي اللي باش توريك اللي الخوف ولا الشك نتاعك ماهوش في بلاصتو. Donc اعطي روحك الفرصة déjà باش تعمل l'étude de projet وما باش تفهم de quoi il s'agit، ومن بعد قرر. امانه ديما نقول معناتها عرفتوا القرار، لا، اغلبية الناس باش تمشي في l'opportunité على خاطرها elle est très intéressante للناس الكل. Exactement. يعطيك الصحة باهي، merci beaucoup، فرحانة برشا اللي كنت معايا في ال live. ميرسي. توا وقت المشاركة نتاع الناس. Donc الكل انسان مهتم يعمل business ومازال عنده des doutes وشاف نوعية ال communauté وال qualité des gens اللي موجودة في ال communauté نتاعنا ويحب يشارك في القرعه، خاطر ال cadeau ديما نقول انا en lien avec l'opportunité، يقدر يكتب commentaire communauté، ان شاء الله باش يدخل في القرعه، وان شاء الله يا ربي تكونوا من الرابحين. Merci beaucoup اللي سمعتونا، merci beaucoup encore une fois ماهي، beau travail، excellent travail. ونعرفش كان تحب تقول كلمة اخرى. يعطيك الصحة يسرا، merci pour l'invitation و voilà، bonne chance للعباد الكل اللي باش يشاركوا في القرعة، في المسابقة اللي يسرا elle a proposée. يعطيكم الصحة الناس الكل، يعطيكم الصحة اللي سمعتونا، وإن شاء الله ملتقانا غدوة. Bye bye. Bye.